أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إخوة الكرام، بعد ربك إن سبحانه وتعالى قلت بسن كنبيك عليه الصلاة والسلام تسلين ربك وأنه كان جل جلاله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أغرتي سنوتي فانتنا تيسم دمنا فنرقة تانعما جنات نرقة ربنا سبحانه وتعالى. كلمة نرابات اللي كلمة دي نفتيتين عن فاتي تقبليان تنجحفت اللي جف عن فات ربنا تتوتي كل بني آدمي خلدي سادوغا وان خطأ كزلالا كسيرين قوكا نرابوه ربي سبحانه وتعالى نحرساتنا برنودي موتي وان وكسيتين اترابنا خيل جلي ربي براغة تاتي سبحانه وتعالى رب أجري بحسنات كلا نوغني ورتخفتي سن عن فات ربنا تتوتي بعد سن إن شاء الله تعالى يربي فري دقيقة وإن شاء الله مدة قبابدو وأنا ندخل رايتشوف إن شاء الله تعالى فضل قراءة القرآن. قرآن ربي سبحانه وتعالى فضيلة النقب درجة النقب فخريزة قرآن ربي كان أخريا درجة سنم نقب سيسيد كان الرين إن شاء الله تعالى يربي في قرآنكم قرأ إني ماني قرآني القرآن كلام الله إذن قرآن كين قر كلام ربي سبحانه وتعالى. ربي خالق جل جلاله كدنيا تقرتن أبوه الكن أبوري ويا أبوري أدو أبوري جي أبوري بري أبوري بحري أبوري جني أبوري إنسي أبوري دلا أبوري كرما أبوري وان نفتي خبادي وان نفتي قم ربي وان كان أبور جل جلاله قرآن كين كلام ربي سبحانه وتعالى. وهو أجل كلام وأعظمه وان كلمة دي كذبة تشوف تاير شرف كي خبدو كلام ربي تاير حشمة خب تاير ميزانة دي خبدو كلام ربي سبحانه وتعالى. ثم قرآن ربي يكون ملي معجزة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قرآن كيني معجزة ربي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم معجزة فكاتنا كسيدي برقمون جيران والنلف قباي جامشي مخرب جني إنسي وسيولتي قبات اللي فكاتوا كسيدي دفون دندين. أكي ربنا سبحانه وتعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. أبو أير جل جلاله نبي محمد مدث وانا تنتونت صلى الله عليه وسلم لئن اجتمعت الإنس والجن يو جني في سين سي والولدين الدنيا بري وقت افترى الأفكار ما يسي سي والتقبات ما نرى والتقبت سي على أن يأتوا بمثل هذا القرآن فكاتوا كي قرآن كي كانت دفناتو سي والولدين لا يأتون بمثله فكاتوا كي قرآن ربي كان كفر نديت الرب سبحانه وتعالى ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. أدو جميع سيجم كاني والترفته والخرخات اللي دفور نديت الرب سبحانه وتعالى. دو كلا قرآن كي قرأ كلا ربي خالق سبحانه وتعالى. نعم أنزله هدى للمؤمنين. ربي ونين قرآن كان جبوسي في حنون كي مؤمنين تري ربي جبوس سبحانه وتعالى وحجة على الضالين. والكتاب كان للردون فتح والكتاب كان قلبي ردب ولد وركر الكتاب كان دنيا ببعض كل ردوف الكروت اللي أكسين بالحجة تات تنافر من قبول سبحانه وتعالى. وشفاء للقلوب والأبدان. قرآن نكونني داوي ماني داوي قلبي تتي داوي قلبي قرآن ماني الرداوي شركة الرخل كل سير داوي نعم دين الرداوي شك الرداوي ظلما كي سباسي دكان باس قرآني داوي قلبي لن والأبدان بدن كل داوي سيدا. نعم سنفتدوا قرآن كربي سبحانه وتعالى شرف كي ساتي في درجة ساتي فتو وجا ربي نقبوس في القرآن ساكنا ربي خالقه ما قد نبوسني إن دوريف ربي سبحانه وتعالى ما دوريف رب وان دوريفي قرآن كان نمي تقبوس ربي قداني فلت جل جلاله نمت فقد نبوسني بلي تقبوس ربي قداني فلت جل جلاله بلي فقد نبوسني ثم ملايتي تكن اللي انفلت ربي سبحانه وتعالى ثم بلي تقبوس ربي قداني فلت ثم جيكي قبوس ربي انفلت ثم الكن كي قبوس ربي انفلت سبحانه وتعالى وجن وكسني قرآن ربي سبحانه وتعالى
قر ملايتيتي نمي ربين دوريف إنه كربتك كين سبحانه وتعالى نمي ربين قرآن سبحانه وتعالى في ليفي إسي ملايتين سجفتم من منكي شفتم من عادلة نمي مربين كيسا في ليفي قرآن كان انقدرقي ملك الجبريل عليه السلام حكي ربين قدانب يوجا قرآن كي كيسا تردبت مايد ربي سبحانه وتعالى ذي قوة جبريل قرآن كي نقدفه كيري صاحبه ربي سبحانه وتعالى كيري صاحبه كربي ريك النيفي عند ذي العرش مكين قرآن كاللي عرشي شرف كي خبير فين ربي سبحانه وتعالى مطاع جبريل سكرب قرآن كان دوري يدرجيني نم أطيع عنه مطاع كملايك ربي يفتمن التوقع مسم ثم أمين كعمل لي آمين كي ربي سبحانه وتعالى إذا القرآن كربيني قر أوليتي نميني قد دوري ملك جبريل عليه السلام قر لفات اللي نمي ربي قدام القرآن كان يتقبوس ربي دوري كربي في ليفي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إرقات ربنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم بلد اللي كيسا بلد ربي القرآن كان بوسيف كربي نتقبوسين في ليف محبة الوحيين بلد لم قرقودان أم القرى وهي مكة المكرمة في مدينة المنورة ثم قر جهاد اللي وجنوا ديبيني جي اللي كيسا ربي قدام باتي قراني لما بوخ إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله إذنان جهة تفلا ربي تربين بيك تربين تجي باتي قراني لما ربي سبحانه وتعالى مرك باتي قراني لما تربين قدام قباتي نور يجي باتي قراني لما أصم باتين تموال كالصدوما تبات يوكان دي دمي سدي تبات يوكان دي دمي سيري تبات باتين تمولين الكان قراني شندوكا الكان قراني شنديس رب ورخدي سبحانه وتعالى باتي قراني لما كيسا ربي خالق سبحانه وتعالى قرآن كي كان جسوما في ليف ربي سبحانه وتعالى كي قبوس جسومات اللي كيسا ليلة القدر ربي سبحانه وتعالى كي قبوس أكي ربي القرآن كي ساتي نويد إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا نهني أنزلناه قرآن كلا قبوسني ربي كي جل جلاله في ليلة القدر ليلة القدر كان كي قبوسني ربي سبحانه وتعالى وما أدراك نبي ماتي سبرسيستين ما ليلة القدر ليلة القدر سواني سياد بيت ربي سبحانه وتعالى ربي كواي جل جلاله الكني ليلة القدر كربي القرآن كان دوري في كي قبوسي خير من 1000 شهر الكن عبادان سا عبادتكم تكون خير خبر ربي سبحانه وتعالى تنزل الملائكة ملائكة ربي جفتم من قبوت الكن ليلة القدر سن تنزل الملائكة والروح فيها ملائكة ربي جملة قبوتي جبريل اللي نقبوها ربي سبحانه وتعالى الكسو كيس ما نقبوت ملائكة ربي جبريل بإذن ربهم إذن كي ربي تنقبوتي من كل أمر نمركي شوفان قجيغة تملي سلام هي الكنس كليلة القدر الكنقاية ربي سبحانه وتعالى حتى مطلع الفجر بكال افتباريتون نعم ثم سورة ربي كيسان ربي سبحانه وتعالى إسان قرآن كشرف كيسان وكي وايد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين أبوير جل جلاله حاميم حادي كان أفميك كان معنا يسير ربك إن لك جل جلاله معنا يسير رب مبيك برادين ربك وي جل جلاله والكتاب المبين كتاب أدي كان ككدر رب قدان كتاب أدي قرآن كان كحق باطل جرباس توحيد أبشركة جرباس دكان أبنور كنا ما أديس حلال أفحارنك جرباس كانان ككدر رب سبحانه وتعالى إنا نهيني أنزلناه قرآن سنر كخبدا كان لا بوسن رب سبحانه وتعالى في ليلة مباركة الكم بركة خباكي بوسن رب سبحانه وتعالى سورة الدخان نعم ثم سورة ربك رب سبحانه وتعالى كم سنسان خمس وايد في سورة فصلت حميم حادي كان أفميكي كان مراد كيسي ربك إن الله كسان جل جلاله معنا يسي ربك إن برادي مسك الله بك ربك وايد تنزيل من الرحمن الرحيم كتابك لا قبوي إيسا قبوسا كتاب كان من الرحمن الرحيم ربي خالقا كدنيا قبان حريستي سنم تفعل نعمم تولتقيد ربي خالقا كآخرنا حريستي سنم من جل قدبت تجرات كتابك فلاساتي قبوي ربي سبحانه وتعالى كتاب كن كتاب فصلت آياته آيدي ساكملك قرباسا قرآنا عربيا لقوم يعلمون كتابكم كتاب آيدي ساك قرباها حقي فاتيك قرباس كامل لها فعربا ربي في فعربا قبوس ربي سبحانه وتعالى ورسل أفتوى بيكو ماني القرآن نقبوس نيكا
بشيرا ونذيرا ونرى القرآن قبوسي في القرآن نكون إني بشارة يوف والكتاب كان دوجيس ككتاب كان قدام خير كأخرج رتوف ربي بشارة في الدنيا فأخرج دو ونذيرا والكتاب كان يردو دجال كقرآن كان ديد حق ريتشسن حق ريفة تشسن حق دجانيف كان قبوسني ربي سبحانه وتعالى. نعم كذلك في سورة يونس ربي سبحانه وتعالى وايد يا أيها الناس يا نم هو ربي نم أيها الناس جايلني إسلام اللي كيجر كفار اللي كيجر منافق اللي كيجر صغير كبير تقول لك سبحان قب يا أيها الناس يا نم قد جاءتكم ناس أنت قد ربي كن نم ناس أنت قد هم قبادا موعدة من ربكم وعديد فلا ربي أنت قد قرآن كم ربي سبحانه وتعالى وشفاء لما في الصدور وانا بد كيجر داويسي كابد كان أني وكيجر تداويتي أنت قد ربي سبحانه وتعالى وهدى حنونك قرآن يكونين ورحمة نحرستي إنه حنونك إنه نحرستي للمؤمنين الرب سبحانه وتعالى. نعم ربك وهي سبحانه وتعالى سورة ربك زد في سورة الصاد كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب جل جلاله ربك وهي كتاب كن كتاب القرآن يكونين كتاب كاسو أنزلناه إليك نسق جبوس نبي الله محمد بعد ربي صلى الله عليه وسلم كتابكن نسق جبوس ولاتين ناقتي ما نيف جبوسا كتاب كان كتابي ست جبوسا كرم الله مبارك ربي كبركة صاحبة كبركة خب ما في جبوسا دي كان ليدبروا آياته أكسن أيدي سر فكرة إذا تدبرتن كيسان آية سو جهرتن الرب الله نلال قلبي الله تمعنا سلالتن وليتذكر أولو الألباب والرب ينقضان عقلك النف والرب إيمانك النف أجسينا من اللي تواتسفتوك بسم رب سبحانه وتعالى. ثم قرآنك نما اللي قل في النفيقة شرفك وفيقة ميزان الدوفيقة ربك سبحانه وتعالى في سورة الحجر آخر كيساك سوايد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ربواي جل جلاله يوصل أن القرآن كان جبوس قرآن سنتي جبوسا بني آدم قدور لكان يوصل أن القرآن كان دكا غورو رجبوس دكا غورو سنيني دلالة رابط الرب سبحانه وتعالى إذا دكا غورو سلا دلالة اترابت سبب تمان من خشية الله صدا ربي قل في القرآن دكا غورو كنجي تبع الرب سبحانه وتعالى وتلك الأمثال سلين ماماكس سلين أكيك سلين مفانو نضربها للناس نما مفانو تجين نما أكيك تجين نما ميثال تجين مانيف لعلهم يتفكرون أكو مدات رسين في كل مرة رب سبحانه وتعالى خلق قرآني وانا كس شرف كي خبا وانا كس عزة خبا وانا كس درجة خبا وان يعني مان أريد بيتون دندين ويا رب سين بيكين نسبة درجة تنيمي ويا رب سين بيكين درجة درجة شو عندها نيمي إسياكي كنا وقتان كين جبابا إيوان كم متكاتكم أني رأينا إن شاء الله تعالى وأنهم الدين تقدك يا ربي باب فضل قراءة القرآن قرآن كنا تشرف كنا قبضتان فربي نجبوستان آخري سا قرآن ربي كان آخريا فضيلة يسين قبض درجة يسين قبض شرف كي يسين قبض ربي تنامي قطعه كان آخري سا قدا حديث أبا أمامة قديم رضي الله عنه وأرضاه قال وايد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجت ربي رجل عليه الصلاة والسلام يقول سيد نبي ربي واي صلى الله عليه وسلم اقرأ القرآن قرآن كان أخي سجد النبي كان عليه الصلاة والسلام داتش قرآن كان قدس أخريا جنم أخريا وياكيس أخريا قلقل أخريا الكان قدوك أخريا قرآن كان ممام التسن الدبيسة أخري سا قرآن قد النبي ربي عليه الصلاة والسلام ماني في رسول الله فإنه قرآن كنني عباس لافتو الدنيا قبات أخري سا قدت اتعمل فلا قدت قل دي ما قدتي يأتي يوم القيامة قرآن يقول يفور ربي قدك تنقل فجرات النبي كان عليه الصلاة والسلام ما نفقد قرآن يقول يفور ربي قدك شفيعا لأصحابه إساء قرتي وردوري تقدقت وردوري قد أخريفت وردوري عمر تقفل وردوري ويلقى طفت أكني قرتي أولا فوروف أكني قرتي فور ربي دورة قرتي دودوف فور ربي قدوف النبي كان عليه الصلاة والسلام سنفتو قرآن يو سنخريسا قدتا كإخلاص سنير أرجن كيسان الفلكي سنير أرجن قرآن يبر فور ربي دورة سنيدودا قرآن خريسا قدتا النبي ربي عليه الصلاة والسلام حديثي مسلم قولي حديث نبي كذلك نواس بن سمعان رضي الله عنه وأرضاه رقوريا
قال نواس ويد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقت ربي رقيد عليه الصلاة والسلام يقول سيد إيه نبي ربي وي صلى الله عليه وسلم يؤتى يوم القيامة ويا قيامة كخلقين يرفو ربي قبو ويا برسا قدو ككوبي دوا وتتو دوا نمي كمو كخلوف كالير راكوتا كان يتقدي ديد محشر كان ديد كوان جبان برازا قيامة كان ويا وجا تقبهني قرآن نقدو في النبي ربي يؤتى يوم القيامة بالقرآن وجا صندوق قرآن قدو فنقويا أخرسل وأهله قرآن كيفي والقرآنات قدو فن يسي ورد قرآنكم كم الذين كانوا يعملون به في الدنيا الله أكبر وردوا لكتاب قرآن كان يتعمل فرق دا كتاب قرآن في برد علم في برسيس حاسكي في برسيس ككتاب قرآن كان براتي عمل اتفالي أكسيتي نقول قدام والقرآن دخل كان في قرآن قد دفن يفور ربي نبي ربي عليه الصلاة والسلام قرآن وجاء قد دفسوني تقدمه والندر ديما سورة البقرة وآل عمران صلى الله عليه وسلم سورة البقرة در ديما آل عمران تتانا بكا ميشو كان أول تريفة النبي ربي عليه الصلاة والسلام أكا قرتيسين بيرين وجايات إسين كل بلفتة جروب عن إسين والقليات أكيسون قرآن ربي يغفر ربي رفوجات النبي ربي عليه الصلاة والسلام إسي أمو درديم على عمران درديم سورة البقرة درديم على عمران إبتان كان شفتم من فاول قدي جاكسين بردان أكنا فور ربي رفت النبي ربي عليه الصلاة والسلام قرآن نيجري ما نفقد فيني واني نقد فوقنوتي تحاجاني عن صاحبهما أجرت صاحبي سي يالي سي كدور الدنيا تلكم بتيجي قد بيجي دفرون ويا أجرت تيسمان قد دفرون يوكان نمبر 6 يوكان في أخريفت والقرآن عن مشغول كقرآن عن دفر قرآن نيجر فور ربي رفي ولا فور في النبي ربي عليه الصلاة والسلام حديث كلم مسلمي قولي نعم حديث بي عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه قديما ربات الله توتي عثمان بن عفان كان ثالث خلفاء الراشدين والأفران نبي ربي راقدف كدين أسلاما قدون قوز بعد رسوله والرفران انقفا كيجر إلا النبي كان عليه الصلاة والسلام دين أسلام مثلا قال نديك دمي سديق هلقب بعدها قال نديك دمي سديه القدر ربي قدان الدنيا صلى الله عليه وسلم وجاء نبي ربي قداني برشورا نبي جين الراقودان نبي قبات يسيسن كمسلمين تولي قلتها قلتها سورة مرتين فردر قامني سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وارضاه أبو بكر صديق أبو بكر كونني قال لما دولة إسلانا قدون قوز بعد رسول عليه الصلاة والسلام من هو أولا أبو بكر كونني نخر أبو بكر كونني صاحب نبيه هنا عليه الصلاة والسلام أدو نبي محمد قد باسين درتو يسير لمن صاحب بقوا يا ربي نبي الله محمد قباس عليه الصلاة والسلام